اخواتي، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا كلكم تمام. اليوم في عندنا vlog جديد. يلا نبلش. مثل ما انكم شايفين هاي الكركبه كلها اللي سويتها وراي بسبب بانه انا هلا مسافر لعند محمد العبدو. قبل شوي صورت حلقة، هي الحلقة الاخيرة اللي نزلت على القناة. هاي هي الحلقة اللي كنت هلا عم صورها، فمنشان هيك شايفين انتم المعدات حوالي وكذا، لساتني ماني مضبط شيء. على كل اخواتي، انا هلا حاليا عم ضبط اغراضي مشان اسافر لعند محمد العبدو. جهزت اللابتوب تبعي وجهزت الشنطيه تبعي، هدول الشنطتين رح اخذهم معي، وخلونا نبلش ال vlog سوا. اخي العزيز اللي فايت على القناة بجديد، يستر عرضك فوت اسلخ like و comment وسم subscribe حتى مثلا زنقرب لك حياتك، okay؟ حبيكو. الله يفتح عينك يا محمد، خليتني هلا اطالع بوط جديد استعمالي لبسه ولا لبسه، بس منشان اجي لعندك على فنلندا تبعيتك. ها؟ لح في ذاك البوط شريك. Hate me love you, woo, hate me love you, wow. وانا على كل الاحوال مثل ما بتعرفون يعني ما كثير بحب ال vlogات، بس اليوم هذا حدث يعني مهم وسفر وهيك، فلذلك يعني اكيد لازم نصور vlog. ويلا اخواتي، وبلشت مسيرتنا. رح تشوفوا رابط قناته تحت بال bio. بس على كل هلا انا مستعجل مشان راح السفرة. واليوم انا هلا عم بصور في الموبايل بال iPhone، فلذلك sorry اذا عم ترج شوي الكاميرا. هذا شارعي وانا محل ماني ساكن. ويلا خلونا نكمل. انا نازل وصلت على السنترال، رايح احجز مشان اطلع. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting. نشوف. انا محمد اتصل فيني قبل شوي عم بيقول لي انه حضر حالك مشان تنزل من الباخرة، لانه انا صراحة ماني عارف لا ايمن بدي انزل ولا ايمن بدي اطلع ولا من وين بدي اطلع ولا من شيء، لانه الباخرة عن جد كثير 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 كبيرة. رجعنا من جديد اخواتي، وليكو هاي المشاغب مثل ما نكون شايفين، واخيرا انتهينا. وعم نشغل لي اغاني راب وجايين بتقول كاني جايين نحارب، ونحن مو جايين نروح نشوفه. يلا خلوكم معنا ولنروح نصير عنده بالبيت ونرجع لكم. تفرجوا تفرجوا مين طلع في وشي، تفرجوا. وب رجعنا من جديد، وهلا وصلت عند بيت حمودي وخلودي، وليكم الاثنين. ليك على حالتي، ليك على حالته درويش طفل مسكين بتم يلعب في شعره. والله العظيم لو جاستن بيبر كان استحى على وشه بقى هالحركات. يفضح عينك. يرحم جدتك. يرحم جدتك. يرحم جدتك. لانه انا هلا لازم معنا اقعد هادئ جدا. هيك هلا بس هذا الا انت قاعد. هلا انا هادئ جدا. ف لك شو بدي اقول لهم تعالوا على اليونان، واذا ال vlog راح ينزل يمكن بعد 10 ايام او 20 يوم. تخوت علي يا رجل. اي وقت بدي بتاكل. ويلا اخواتي هلا بس نوصل لبيت حموده بنرجع لكم بجديد. Really nigga. في شي خلاني انحن وفيكي خلاني دوب، خلاني امن بالحب علينا قاطع مكتوب. الله عليكي دوبتيني بلمسه من ايديكي، الله عليكي عم شوف الدنيا بعينيكي. لكم من جديد اخواتي، وليكني انا الساعة 2 فجر الصبح، وليكو خلودة داخل ربه ليكو. وهلا قاعدين كمان محمد عم يحضر تجهيز الكاميرا، عم يحضر الكاميرا مشان نطلع. اللي ما بيعرف قناة محمد رح احفل لكم رابط قناته بالوصف مشان تشوفوا شو السكتش اللي نحن رح نسويه. نمستي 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 نمستي. ايه بس اخوي. Bluetooth device is ready to pair. وسلام جميعا. وبس اخواتي، هيك كانت نهاية حلقة اليوم. لا تنسونا بال like، بال share، بال comment، بال subscribe وغيره وغيراته. واذا كنت انت منضم لعائلة الجيش الملكي، لا تنسى تضغط زر ال subscribe وتفعل الجرس مشان يوصلك كل جديد. بحبكم كثير. كان معكم اخوكم محمد العبدو البير جلوف. تخير ربكم جميعا، والسلام جميعا.